نورتي. اشكرك. عين فرة وعين غطاش. شلون؟ عندنا غلا واكو شاش. وين؟ عندنا غطا وماكو فراش. شنو هاي؟ هو ده رحب بيك، بس الكلمات هواية صارت عركة بعلقه. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، خليك على راسي. يا الله، سوي طريق. وين رايح؟ وين وين؟ مو قاعد على راسي. لا، على راسي حكاية عادي بقى انت. هاي شنو؟ هاي شنو سلام؟ هاي شنو؟ لا لا، هو دائما يشاقه، يعني يشاق اي واحد يجينا خطار يشاقه وياه، بس عمي يشاقاه. إيه، okay. إيه. okay، ماكو مشكلة. يابا، بي مجال يعني اشتغل وياكم وانا هم افيدكم. ماكو مشكله، ماكو مشكلة بعيني. وينه؟ شو دور؟ تقول شغل بعيني. لك بابا، حكاية عادية، بنيده تقول حكاية عادية بعيني، عادي يعني، مو لك باع بعينها انت. ماشي ماشي، لا تخزيني قدامه. لك بابا، اقول لك. ها. شوف عمو، هاي البنية إيه؟ لا كلش طاقة ولا زناقين، خلينا نسحب لها. ايه هيجي. ما تسوي. هاي شنو؟ شو لا. يسوي؟ مو قلت لك هو يشاقه يشاقه، يعني حركاته هيك ما يضحك يضحك. Okay. شو يسوي؟ انت مو قلت تسحب لها؟ تسحبته تسحب لك بابا، يعني قصدي اقرا لها اقرا لها. اه، فهمت، حلو. ايش بيك؟ ميسي يفكر في العودة إلى برشلونة، أما شنو هاي؟ شو يسوي؟ هو يحب الميسي، يدور على اخباره بالجرايد، يعني يقرا ميسي وين راح، ميسي وين اجى، جاب ميسي بالنص. أنت ممكن تقرأ لها. لا، اقرا لها، انا اقول لها حكي حلو، حكي حتى هذا حتى البنية تحبني. آه، يعني صندع بالحكي. إيه، لا، يعني اذبلها لقط اثول. أدب ميسي واحد. إيه. لا، خذ راحتك. ايه. سلام شلون عليكم. وصلنا؟ هسه هذا لازم نجيب من عنده ملف ثاني. نجيب؟ فريد copy. إيه. عندي واحد بالداره. من نروح إيه. ملف. هاي شنو هاي؟ سلام، هاي شنو؟ وراي جيت أمر بعد. لا لا، لا، مو هو متعلم دائما هذا الشباك يفتحه ويخلي هنا اكل مال الطيور، فهم الطيور يطبون من هنا ويجون هنا ياكلون. متعلم بعد الوقت صار هسه. cute cute. تعال تعال. شنو شغل شبيه؟ تعال تعال. سويت ايش ذبيت هنا؟ أنت مو قلت نبي لقط. هيك تذبها لقط؟ بابا عندي اني. هويت. اسكت يلا، اسكت اسكت. اقول لك عيني نور. تفضل. يعني انا عندي موضوع كلش مهم اريد احكي وياك، بس المشكلة يعني هذا الموضوع ما اعرف شلون افتحه. لا ليش؟ تفضل. تفضل، هذا افتح هيك بس طقتين شوية غابر شكل. شنو هاي؟ أنت مو تقول ما أقدر أفتح الموضوع؟ الموضوع بابا حكاية عادية، واحد يحكيها حتى يكبر الموضوع قدام البنية، تقول لي مفتاح. ليش طلبت ما راح مفتاح؟ اقول عليك غبي اثول. هويت. يعني كل ما اني هيك اريد اقعد احكي وياك احس روحي عبالك قاعد على نار ودحتك. بس والله. شنو؟ شنو خير؟ شكو مهم. عبو، شكو عبو؟ وخر وخر. لك فهمني. انت مو قلت قاعد على نار؟ لك اسكت، لك اثول، تقعد تقعد تقعد. شنو؟ ادخل لك اكمل حكي وياك، اسكت اسكت. مو انت خبصتني. ودعتك عيني، يعني اني اموت عليك، بس ما اقدر، المشكلة ما يعني ما اقدر احكي وياك، تدرين ليش؟ لان من اشوفك اقوم ارجف. احنا بيه الدفة. هذا تسوي؟ انت مو قلت ارجف يا بطانيه. هو ايش بطل؟ شو اسوي بطالي لك اني؟ انتوا صاحيين تحجون صدق كذب؟ شو الحكي هذا؟ نورة ودعتك، انا كلش احبك وكلش اريد خاطرك، يعني انا قصدي زواج. شوف سلام، اني يعني شو لا. اقول لك؟ ابد ابد، خليني بس انا احكي، انت ابد لا تحكي. فهمت. ابد، بس اسمعي. مو بس أبد. بس اسمعي. ايش تسوي انت؟ دا طيب حلقك. لك ايش تسوي؟ انت مو قلت ما تحكي؟ هيج هو هيج. قاعد هيك. لك بس ارجع، بس ارجع ارجع. ويلي عليك. ارجع، خبلتني. لا، فد شي مو طبيعي هذا، اخوك مو طبيعي. اقول لك عيني حبيبه، شوي ركز وياي، انا بصراحة نيتي زواج مو لعب. سلام، انا مو مال زواج، الا اقول لك هيجي، انا هنا أنا جاي اشتغل، اي يعني اريد اشتغل. يعني مشاعري، حسي بمشاعري. لا ما اقدر، انا اسفه، انا اسفه، خلينا نركز بالشغل، هذا الملف اريده باكر يخلص. يلا ان شاء الله عيني، يلا بدا الشغل. هاي شنو؟ هاي شنو هاي؟ المسحة، وهسه اطلع عيني من البيتونه للقراج.